السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم معكم البنات فيديو جديد، واحد الوصفه جديده. غادي نحضر معكم واحد العصير ديال الحامض. راه كيجي رائع واقتصادي وكيخرج واحد الكميه اللي معقوله. ونبداو الفيديو ديالنا كيف العاده بالصلاه على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وغادي نبدا معكم هذا الفيديو هذا بالمقادير والطريقه ديال التحضير. راه كيجي البنات هذا العصير زوين بزاف ومنعش، ويعني كيجي اقتصادي. غنبدا معكم بالمقادير اللي غادي نحتاج. عندي هنا واحد الحامضه، واحد معلقه ونص العسل والسنيده، وكاس ديال المهم الماء، يطرو ديال الماء اللي غادي نخلط به هذا العصير. اول حاجه البنات هنا خديت واحد الحامضه، قطعتها مزيان وحيدت منها الا كان شي عظومه، حيدتهم ودرتهم في هاد المونينكس ودرت عليهم كاس ديال الماء صافي. وغادي نخلط حتى يعني حتى يطحن ليا مزيان داك الحامض. غنطحنو مزيان مزيان باش ما يبقاوش ليا الطروفه ديال الحامض. صافي البنات هنايا راه طحن ليا الحامض. غناخد واحد الصفايه وغادي نبدا نصفي فيها هاد الحامض باش ما نديرش هذيك دوك الشواحب ديالو. هنا البنات الا عندكم الصفاي كبير من الاحسن. هنا البنات راني صفيت الحامض اللي عصرت، وخديت هذاك الشيء اللي يعني اللي ما تصفاش ليا، عاود رديته في المونينكس وزدت عليه واحد نص كاس ديال الماء وغادي نعاود نطحنه. غنطحنو مزيان صافي. وهنا غادي نحيدو، غادي نعاود نصفيه صافي. وداكشي اللي يعني اللي تبقى ليا غادي نلوحو، اللي تبقى لي عالق في الصفاي صافي. هنايا غادي ناخذ هذاك العصير يعني اللي صفيت ديال الحامض، غادي نعاود نردو في المونينكس. وهنا البنات غادي نضيف ليه، هنا البنات الا كنتو محبين ديال الحامض يعني غتستعينوا فقط غير بالعسل، ما ديروش السنيده. الا كنتو يعني ما كتستحملوش هذيك النكهه ديال الحامض كثيره في العصير، غادي تضيفوا السنيده. المهم انا ضفت واحد 4 ولا 3 ديال المعالق، حيت ما يعني الحامض ما عنديش انا معاه بزاف بزاف، ما كتعجبنيش النكهه ديالو تكون يعني مجهده. انا درت 3 او 4 ديال، المهم على حسب الذوق ديالكم ديال السنيده. وضفت هنا واحد معلقه ونص ديال العسل. الا كنتو غادي ديروا غير العسل ديروا 2 معالق ديال العسل كبار. الا كنتو غادي تضيفوا السنيده يعني ديروا غير معلقه ونص ديال العسل اولا معلقه كبيره عامره مزيان صافي. هنا غادي نكمل الكميه ديال الماء. المهم هنا البنات غديروا يطرو ديال الماء، المجموع ديال الماء كامل اللي درنا في هذا العصير يطرو ديال الماء صافي. وغادي نخلطو مزيان، غنعاود نخلطو مزيان مزيان في هاد المونينكس صافي. هنايا راني كنعاود نطحنو باش ينسجم ليا غير ديك العسل مع العصير ديالي والسنيده صافي. البنات هنا راه وجد ليا العصير ديالي، راه كيجي البنات رائع ومنعش، راه يعني كيجي غزال صافي. غادي نديرو في هاد القرعه هادي، هاد القرعه راه كتهز ليا اطرو ديال الماء. المهم خرج ليا انا هنايا اطرو وكاس، اطرو ديال العصير وكاس، راه كيجي منعش هاد العصير. المهم البنات الا بغيتو يعني تستغناو على السنيده يمكن لكم تستغناو على السنيده، تكتفيو غير بالعسل صافي. البنات ها هو العصير ديالي كيف ما كتشوفوه، راه كيجي غزال منعش، ويعني راه كينجح معاكم من اول تجربه. والبنات ما تنسونيش بواحد اللايك ودعم القناه ديالي. ما تنساوش اللي مازال ما اشتركش في القناه يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله. وبسلامه عليكم.